نجي هنا هسه دا يحكي على المور تايتريشن، على طريقة التسحيح مور must be performed at a pH about 8. إذا ال pH لازم شو تكون؟ لازم تكون ما تتعدى ال pH ما تتعدى ال 8. perform pH about if the solution is too acid، يعني إذا كان حامضي pH أقل من 6 the part of indicator is present as HCrO4. إذا راح يكون حاضر بهالحالة من يكون الوسط حامضي هو راح تكون الكرومات الحامضية and more Ag will be required for the Ag2CrO4 precipitate. يعني لازم أضيف أضيف فضة أكثر، يتطلب مني إضافة فضة أكثر حتى أكون فورم يتكون ال Ag2CrO4 precipitate الراسب الأحمر اللي هو كرومات الفضة. above pH 10. هسه احنا قلنا لازم مور 8، لازم مور 8، ما تصير لا أقل ولا أكثر. حكينا على 6، ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي HCrO4 إذا صار حامضي. هسه أجي إذا above 8، حكينا إذا كان حامضي هسه راح يكون قاعدي. انتم تدرون إذا فوق 8 فوق 7 صار قاعدي، جو 7 يصير حامضي. silver hydroxide may be precipitate. إذا ايش راح يترسب عندي؟ راح يترسب عندي هيدروكسيد الفضة at pH 10. إذا pH 10 هي قاعدية. The pH is a property maintained by adding solid calcium carbonate to the solution. منو اللي يقدر منو اللي يقدر يراقب لي يعني يحافظ عليها بشكل صحيح؟ أريد أحافظ عليها هو الكربونات الكالسيوم حتى أقدر أحافظ maintained يعني يراقب أو يحافظ عليها بشكل صحيح. While the carbonate ion is a fairly strong pronistic base. الكربونات هنا الكربونات راح fairly يعني تماما تكون هي pronistic base يعني قاعدة pronistic. The concentration in the saturated calcium carbonate solution is just sufficient to give a pH about 8. إذا هذا الكربونات هاش يسوي؟ هذا المحلول المشبع من كربونات الكالسيوم هو اللي راح يحافظ لي على pH تبقى 7. sufficient قلت لكم بالمحاضرات السابقة معناها كافي. إذا هي راح تكون كافية حتى تقدر تحافظ لي على ال pH ما يتعدى 8. The more titration is useful for determining chloride in neutral and buffer solutions such as drinking water. هاي يعطيكم مثل هنا على طريقة مور أنه تكون مفيدة بتعيين الكلورايد بالمحاليل المتعادلة اللي هي مثل الدرينكينج ووتر اللي هي مثل ماء الشرب. هذه بالنسبة لطريقة مور. تحفظون انه احنا لازم 8 اذا صارت حامضية شي يصير واذا صارت قاعدية شي يصير. اذا عندي اذا اقل من 6 ايش راح يصير عندي؟ قلنا راح تبدي HCrO4 راح تكون هي البريزنت هي الحاضرة زين اللي هي كرومات حامضية، ابدي اضيف Ag زايد. اذا صارت 10 معناها صار المحلول قاعدي، اذا راح ابدي اضيف كربونات الكالسيوم حتى تحافظ لي على المحلول وترجع لي اياه على 8. وطريقة مور قلنا هي مفيدة للووتر لماء الشرب. نجي ناخذ الطريقة الثانية. الطريقة الثانية اللي هي البي هي فولهارت تايتريشن. فولهارت تايتريشن هي تعبير عن الباك تايتريشن اللي شرحناه قبل شوية. احنا قلنا الفولهارت هي اذا راح تكون هي طريقة غير مباشرة. الباك تايتريشن هي indirect titration طريقة غير مباشرة. الباك تايتريشن طريقة غير مباشرة. هاي أول ما بس يعطوكم تعريف. مثل إذا أريد أقول for example أجي أخذ طريقة فولهارت titration. This is an indirect titration procedure. إذا هي طريقة غير مباشرة للتسحيح for determining ions that precipitate with silver. إذا هي طريقة غير مباشرة لتعيين الأيونات السالبة الانايونز that precipitate with silver التي تترسب مع الفضة. طريقة غير مباشرة لتعيين الأيونات السالبة عن طريق الترسيب مع الفضة. مثل ايش الأيونات السالبة؟ عندكم كلور والبروم والSCN ثايوسيانات. and is performed in acid HNO3 solution. مرات يقول لك مرات احنا نتابعها من خلال ال HNO3. in this procedure في هذه الطريقة we add a measure excess of AgNO3 to precipitate the anion and then determine the excess of Ag by back titration with standard potassium thiocyanate solution. احنا قلنا الباك تايتريشن هو شنو؟ طريقة غير مباشرة. أصحح بالبداية الزيادة اللي أضيفها أصححها ويا غير ستاندر.
فهنا دا يقول لكم بهذا البروسيجر اقدر اقيس الزياده من الاي جي ان او 3 المترسبه مع الايونات and then determine الاكسس من الاي جي اللي دا يصير عندي الزياده. ايش راح اسوي لها؟ الباك تايتريشن. ويا من اصححها هالمره راح اصححها ويا البوتاسيوم ثايو سيانيت سوليوشن. منطيكم هاي معادلات الجو. الاكس ماينس هنا تعبر عن السالب اللي قلناهم فوق السي ال والبي ار والاس سي ان، يتفاعل ويا الاي جي راح يتكون لي اي جي اكس وراح يطلع لي اي جي اكسس. الاي جي اكسس هو اللي يتفاعل ويا اس سي ان يرجع حتى يكون لي اي جي سي ان. We detect the end point by adding iron. إذا شلون أريد أحدد الend point؟ عن طريق إضافة الأيرون الثلاثي اللي هو حديد الثلاثي واللي معناها الحديديك as a ferric ammonium sulfate which forms soluble red complex. إذا راح يكون لي معقد أحمر ذائب soluble red complex معقد أحمر ذائب with the first excess of titrant. ومنطيكم المعادلة انه ال SCN يتفاعل مع الحديد الثلاثي ينطيني FeSCN زائد 2. If the precipitate AgX اذا ترسب عندي ال AgX is less soluble than AgSCN، هذا اذا ذوبانه قليل اقل من ال AgCN we do not have to remove the precipitate، يعني لا نعمل على ازالة الراسب قبل التسحيح before titrating. Such is the case with I minus, BR minus and SCN. في هذه الحالة such is the case ويذني case يعني حالة. In the case of I minus إذا كان عندي I minus we do not add the indicator until the I minus is a precipitate. إذا ما أضيف إلى أن يصير ال I minus precipitate since منذ it would be oxidized by the iron. إذا راح يتأكسد بواسطة الحديد الثلاثي. If the precipitate is more، هسه حكينا عن less، هسه راح اقول اذا كان عالي soluble than AgCN. اذا ما يكون اقل less soluble او يكون more soluble than AgCN it will react with the titrant to give high and diffuse end point. اذا راح ينطيني عالي نقطة نهاية منتشرة وتكون عالية. Such is the case with AgCl. الحالة راح تكون هي ويا AgCl ونسوي لكم المعادلة جوا. Therefore we remove the precipitate. Therefore we remove the precipitate by filtration before titrating. إذن بالتالي راح أزيل الراسب عن طريق عملية الترشيح by filtration before titrating. أسوي الترشيح قبل عملية التسحيح. Obviously يعني بصورة واضحة this indicator must not form compound with the titrant that is more stable than the precipitate, or the color reaction would occur when the first drop of titrant is added. بصورة واضحة أو بالتأكيد هاي الكواشف يجب أن لا تكون مركبات أكثر استقرارا من الراسب، أو لون التفاعل سوف يحدث occur يعني يحدث عندما نضيف القطرة الأولى من المسحح. هذا شرح بصورة عامة عن الفقرة الأخيرة للتفاعل شلون دا يصير مال فولها. أجي النوع الثاني من الانديكيترات. احنا قلنا عندنا نوعين انديكيترات كانت ذيك بالبداية. الانديكيتر بالبداية اللي هي بيها طريقة مور اللي هي الانديكيتر رياكتنج وذ ذا تايترنت اللي هي ضمنت مور وضمنت فولهارد. نجي ناخذ النوع الثاني من الانديكيترات اللي هي الادزوربشن اللي تعاني امتصاص. اهم ناخذ طريقة منها اللي هي يسموها فاجن ميثود. نجي نشوف فاجن with adsorption indicator هي كواشف امتصاص. The indicator reaction take place on the surface of the precipitate. إذن هذا الانديكيترات تتفاعل على السطح on the surface. تجري takes place يعني تجري على السطح مع الراسب. The fluorescence indicators such as fluorescence يعني الفلورسن هي هاي الانديكيترات مثل الفلورسن. فلورسنس انديكيتر يسموهن هن الكواشف الفلورسية اللي هي مثل الفلورسن. مثل ايش؟ مثل الميثايل فايولت اللي هي المثيل البنفسجي.
ومنطيكم هاي المثالين اللي هي رادمين اند بروموفينول بلو ار دايس، اللي هي يستخدموها عادة اصباغ، هي عبارة عن اصباغ. منطيكم نوعين، راد امين اند بروموفينول بلو ار دايس اللي هي اصباغ. exists in solution as ionized form usually anion اللي هي anion indicator اللي هي IN minus يعني indicator سالب عادة usually anion indicator. يعني المحاليل دائما يصير بها تحاليل، يعني تتحلل لتعطي ionized form usually anion indicator. Consider the titration of Cl- with Ag+. راح ياخذ مثلا ال Ag مع ال Cl before the equivalent point قبل نقطة التكافؤ Cl- in excess الزيادة من عندها and the primary adsorbed layer is Cl. إذا راح يكون الامتزاز الأولي primary adsorbed layer طبقة الامتزاز الأولية راح تكون هي Cl. the replaces اللي هي repulse يعني معناها الرفض the indicator anion and the more loosely يعني حرية تامة held secondary layer اللي هي الطبقة الثانية of adsorbed ions is cations such as Na. إذا عندي طبقة أولية وطبقة ثانوية. الطبقة الأولية اللي دا يصير عندها الامتزاز هي Cl. الطبقة الثانوية تتحرك بحرية تامة زين عن طريق الامتزاز، وهي تكون المن للكاتيون يعني للايونات الموجبه مثل ايش؟ مثل الNA. اذا الاوليه الادزورب البرايمري ادزورب الاوليه راح تكون هي للانايون اللي هي Cl-، الثانويه راح تكون للايون الموجب اللي هي مثل الNA. ومسوي لكم جوا طريقه الامتزاز انه الAgCl دا ينطي جوا الطبقه اللي خليناها راح يكون Cl السالب والNA الموجب. نجي بعدين دا يشرح لكم انه ايش دا يصير بالايكوفالنت بوينت Ag is the excess من اضيف زياده and the surface of the precipitates become positively. يعني ايش راح يصير السطح كله هسه؟ راح يصير شحنته موجبه positively charged، اصبح becomes positively charged with the primary layer being Ag. This will now attract عن طريق هاي شلون دا تصير؟ عن طريق التجاذب attracts يعني جذب the indicator anion and absorb it the counter layer يعني الطبقة المضادة. وهم شارح لكم المعادلة شلون تصير جوا AgCl راح يكون Ag ويا الانديكيتور In- يعني هذه الانديكيتور. هسه الكلر يشرح على الكلر absorb indicator is different from that of the unabsorbed indicator and the difference signal وينطي إشارات ينطي مختلفة لإتمام التفاعل اللي دا يصير عن طريق التسحيح. The more insoluble precipitate الراسب الغير الذائب أقدر أسححه can be titrated in more strongly adsorbed مع مادة ماصة وتكون قوية indicator. إذا مع كاشف ممتص قوي. We want to the maximum surface area for absorption contrast to gravimetry. هذه اللي دا يشرح هذه الثلاثة أسطر أو الأربعة، هذه دا يشرح شلون دا تصير عملية الامتصاص على سطح الانديكيتور. Coagulate يعني التخثر اللي دا يصير degrees يقل على السطح، التخثر يقل على السطح for absorption على السطح الممتص of the indicator للكاشف which in turn decreases وهذا ياخذ دوره بأنه يقلل الشاربنس للإند بوينت. بالنتيجة ما دام دا يصير هذا على السطح ودا تقل عملية الامتصاص عن طريق التخثر، إذا عملية الإند بوينت الشارب مال الإند بوينت ما راح يكون، راح تقل، راح يكون شاربنس يعني ما يكون حاد، وإنما تكون الإند بوينت مو واضحة مثل ما لو كان شارب. الشارب تكون الإند بوينت كل زينة، لكن من يكون شاربنس معناها الإند بوينت شكلها مو واضح مثل العادية. we can prevent ويحول دونه coagulation عملية التخثر of the silver chloride by adding
some more dextrin، يعني هي مادة صمغية solution. هاي فد عملية دا تصير احنا يعني عملية كيميائية عن طريق هذا التفاعل اللي دا يصير عملية الامتصاص اللي دا تحصل على السطح. فدا يشرح لكم عليها انه شنو سبب انه نقطة الاند بوينت ما كانت شاربنس، وهو هذا السبب لانه عملية التخثر دا تصير، وبالنتيجة من تصير ابدي اضيف ديكسترين اللي هي مادة